السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا bien. تزامنا مع فصل الصيف راهو داخل، والحرارة والطلعه تاع الجباحيه ولا الطلعة تاع خميس مليانه، من الاحسن تفيريفي السيارة تاعك باش هكذا ما تطيحش في مشكل ولا قطع غيار غالي ولا يروح لك ال moteur complètement ولا. Bon، اليوم راح نعطيك مع ال bouchon هذا. كاين ناس بزاف ما تمدلوش importance. ال bouchon هذا في البوجو يروح لهم بزاف، يعيالهم بزاف، parce que يخدم ال bouchon هذا واش يدير؟ يجبد الريح بصح ما يخرجش الريح. Au cas وين تكون une grande pression في الماء راح تروفولي لك الماء منا، فوت 2 bars ولا راح تروفولي. هنا ال bouchon هذا كيما رانا نشوفوا فيه راهو طلق لهنا في الماء، يتسمى راكم تشوفوا la trace هنا، يتسمى ال bouchon هذا عيان، يتسمى كاين واحد la membrane au ressort لداخل ماهوش يغلق، ال bouchon هذا عيان. كيف نفيقولوا باللي هذا ال bouchon راه بدا يعيا؟ كي ندوروا لهذا شوفوا ال calcaire، la partie هذه التحتانيه لهنا، هنا هنا calcaire، هنا calcaire، هنا calcaire، هنا ال bouchon هذا بدا يعيا. حنا واش نديرو هنا؟ كاين بوشونات، كاين deux modèles تاع بوشونات في زوج ماركة واحده. شديت تشوف هكذا، شوفوا هنا 1336 G5، هنا made in France. راكو تشوفوا، مانيش نقول انا ال bouchon عيان، انا نقول شكون les bouchons اللي يعيش اكثر. هنا 1336 1303 G5 made in Autriche. راكو تشوفوا معايا، شوفوا مغلوقين وكلش. بسم الله. انا لكم ال bouchon كي تجي تشري ال bouchon اللي يعيش اكثر واللي ما يديرش مشاكل ويعيش اكثر. هادو ما بوشونات d'origine، كي تشريهم تشري واحد زوج ولا ثلاثة باش يصدق لك واحد. هنا راني خرجت هذا من l'emballage وهذا من l'emballage. شوفوا هذا تاع l'Autriche وهذا تاع made in France. تبعني مليح شكون ال bouchon اللي يعيش اكثر. هنا كيما راكم تشوفوا، هنا كاين bouchon جاي عالي وكاين bouchon جاي حابط. هنا يتسمى ال ressort تاعو جاي طويل وال membrane طويله، وهنا قصيره. ال bouchon اللي يعيش اكثر اللي روماركيتو انا وسيتو هذا ال bouchon، هذا bouchon طويل هذايا اللي يعيش اكثر، يعيش خير من هذا. هذا parce que ال membrane تاعو تحبط حتى لتحت وفيه ressort كبير على هذا. هذا تقدر ديرو يشد لك 6 شهور، 3 شهور، 5 شهور، يولي يهرب لك. هذا يعيش فوق العام، plus longtemps عليه. هنا هذا هو ال bouchon اللي يعيش خير، وفي زوج référence وحده، في زوج référence وحده، mais هدايا يولي bouchon هذا plus résistant على هذا. حاجة واحدة اخرى، هنا الطوموبيلات هذوما les indicateurs تاعها تاع السخانه متكذب. هنا l'aiguille تاع السخانه تاعها كي تشوفها في 90 ولا 95 ولا malgré تسخن الطوموبيل تعطي لك l'information retard بالبزاف حتى تذوب الطوموبيل هذه. كيف راح تمرك السيارة هذه في ال un 6 HDi nouveau باللي سخنت لك؟ هنا راح ينقص لك ال tirage، ولي la reprise ما فيهاش. الا نقصت لك ال tirage وكنت في l'autoroute تاع grande reprise ولا في grande vitesse plutôt ولا ونقصت لك ال reprise، زير غير بالعقل، خلي الطوموبيل نايضه، vérifie القرعة تاعك لهنايا، شوف الماء الا يدير retour، الماء الا ما طلعش بزاف لهنايا باش تعرف الطوموبيل تاعك الماء لا يدور ولا ماشي يدور. كاين des fois وين تروح بومباو، كاين des fois la majorité فيهم تروح thermostat، وال thermostat واش دير؟ تهلك الطوموبيل. كيما راهي عندنا وحده لداخل عاودنا لها joint culasse على جال تيرموستا تاوجنا كي ال bloc كي culasse، heureusement سلكولو ما تشقوش الحمد لله. حاجة واحدة اخرى كيما وريت لكم هذيك الخطرة ما فيه والو، كنت عند lavage تضرب بال Kärcher هنا لداخل، هنا تضرب لداخل باش يحبط حاشاكم الزبل تاع الرادياتور الوسخ هذاك والناموس تاع l'autoroute وكذا، باش تولي الطوموبيل يبينيتري يسكن فيها الريح مليح. كي يسكن الريح تولي même la climatisation تاعك تبرد مليح، parce que ال radiateur تاع ال clim هو الاول ومن بعد يجي تاع الماء. الا تبوشه تاع ال clim راح تاع الماء ما يلحقلوش البرودة، يتسمى الطوموبيل تبقى دائما سخونة même à grande vitesse. هادو هما الحوايج لازم تفيريهم. حاجة واحدة اخرى les durées تاع الماء، vérifie عندك durée تاع طايبه، عندك كاش عفسه فيريفيها قبل ما تطفر لك، parce que la pièce تاع الموتورات هادو راهم غاليين، و non seulement راهم les pannes تاعهم راهم يسقاموا بالبزاف. وعلى بالي باللي الناس كاع راهي قيس قيس تشري طوموبيل وكذا باش تسلك امورها، تدي وليداتها تروح تخدم بها، باش حنا ما نخسروش الناس. وما الاخر de préférence خويا vérifie طوموبيلتك. انا هذه جاتني على جال problème واحد اخر، كي لقيت ال bouchon رحت جبت لها bouchon وركبته. بصح على بالكم ما نركبوش نقول مولا بالك يستهزأ عليه، بالك تولي له في موتور. حنا وين تكون معلومة جديدة و information في جميع الموتورات تاع بيجو سيتروان، لان حاكمين غير la réparation تاع بيجو سيتروان، راح نفيد بهم خاوتي وكثر خيركم والسلام عليكم.